تكرار اللفظ نوبات توكيدي. توكيده، ونضطر الكلام اللي يجرح نعيده، ولأن نص العلاج يصير بالتشخيص، ويصايحنا الجرح ويريد تضميده، إلى من بعيد أسمع بتهديده، ومواعيد النزع ثوبه مواعيده. الله. تسولف بالفشل وانا احكي للتاريخ، الكلام اللي نقوله عليك تجويده. الله. نعم. تسولف للفشل وانا احكي للتاريخ، الكلام اللي نقوله عليك تجويده. تجويده. جريبلنا الحدود وعنك بعيده. الله الله. وودينا الحشد يفرش سجاجيده. ونعم. اللي يجب لا يا عزيمه هم نمد الافراش، كل من معدنه وكل من وتعويده. الله الله يا محسن. احاكيك بعقل عمره 7000. تاريخ العراق. احاكيك بعقل عمره 7000. عمره 7000 بمسلاته ودويلاته وتعاميده، بعشتار ونبوخذ نصر ونهرين ورقم واختام مختومه قراميده. احاكيك بعمر شب الزمان وياه، وشيب من فقد قلقام شنكيده. طلعت للتجاعيد بحزن عشتار قبل ما ينخلق نوعك تجاعيده. الله يا محسن. الله يا محسن. احاكيك بعمر، احاكيك بعقل عمره 7000 بمسلاته ودويلاته وتعاميده، بعشتاره ونبوخذ نصر ونهرين ورقم واختام مختومه قراميده. احاكيك بعمر شب الزمان وياه، وشيب من فقد قلقام شنكيده. طلعت للتجاعيد بحزن عشتار قبل ما ينخلق نوعك تجاعيده. 5000 عام يقدر التاريخ قبل ميلاد ابن مريم مواليده. وحدات القياس اللي عند بالالاف 7 مرات شرط حسابك تعيده. الله الله يا محسن. وتزامطني يخسئ بوقت ما يحترم شياء، وطلع من طور عاداته وتقاليده. صرت راعي حكم يا ابن الطليق شلون، تبا للحكم هو ومقاليده. نعم. شفت قصر الملك عاث التراب عليه بسبب وجبة خدم متوقع تفيده. ملك باكر يبدلهم خدم ثانيين ويعلمهم تسابيحه وتحاميده، وخناجرهم يصادرها ويوزع سيوف، والفارس يظل بالسيف تقليده. الله. وفلسفة الخناجر بالقصر تمتاز. صح. بحكم قرب المسافات على قديده، لذلك كل غدر من القريب يصير. الله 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 يا محسن. لذلك كل غدر من القريب يصير. الله يحفظكم. فلسفة الخناجر. وفلسفة الخناجر بالقصر تمتاز. الله الله. بحكم قرب المسافات على قديده، لذلك كل غدر من القريب يصير. الله. بهدف كلش قريب وسهل تحديده. اي بالله. وصعد سوق الخناجر صار بالدولار، كثر الغدر، والدولار صاير ثمن تغريده. هذا كان اريده وهذا ما اريده. هذا كان اريده وهذا ما اريده. الله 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 الله. فلسفة الخناجر بالقصر تمتاز بحكم قرب المسافات على قديده. الله يا محسن. لذلك كل غدر من القريب يصير بهدف كلش قريب وسهل تحديده. نعم. وصعد سوق الخناجر صار بالدولار، والدولار صاير ثمن تغريده. هذا كان اريده وهذا ما اريده، ولأيد فلان منع تأييده. مرض خلى مثلكم يطلع لهم صوت، وأظن تم باختصار المرض تحديده. وسلامة. الله يا محسن. الله يحفظك. الله الله.